محاربات ليبيا عشن في قبائل صغيرة، ارتدينا السراويل وناقشنا أجسادهن بالوشوم، كنا أول من سخر الحصان للقتال، كرهنا الرجال وقاتلوهم بشدة، فكنا نسويات متشددات، شربنا خليطا قويا من حليب الفرس المخمر يسمى كوميس، وأدمنا على تدخين الأعشاب خلال سهراتهن الليلية الصاخبة، ثم كن ينهضن ويرقصن ويصرخن من الفرح. الأمازونيات نساء أسطوريات، حكمن ليبيا وتحدين الرجال، فما هي قصتهن؟ كان يعتقد أن الأمازونيات مجرد حكاية أسطورية، لكن وجود كتابات ونقوش في تراث عدد من الأمم تتحدث عن المحاربات الأمازونيات دفع بعض الباحثين إلى الاعتقاد بوجود جذور تاريخية حقيقية للأسطورة. ورد أول ذكر للنساء المحاربات في الإلياذة لهوميروس، حيث أشير فيها إلى مجموعة من النساء حاربن مع ملكتهن إلى جانب الطرواديين ضد الإغريق. وذكر المؤرخ اليوناني هيرودوت أن نساء بعض القبائل كن يشاركن مع الرجال في الصيد والقتال، وكن فارسات وراميات للسهام، وكانت ملكتهن تدعى هيبوليت. على الرغم من قوتهن، إلا أن الفن اليوناني المتمثل بالفخار والنحت أخبرنا أنهن خسرن 3 معارك منفصلة ضد 3 أبطال يونانيين، وهم هرقل وثيسيوس وبيليريوفون. وكان يجب على كل بطل يوناني أن يثبت قوته من خلال قتال ملكة محاربة وقوية. أما عن سبب تسميتهن بهذا الاسم، فتقول الأسطورة أن الأمازونيات قمن بكي صدورهن من أجل استخدام القوس ورمي الرمح بشكل أفضل. وكان من المتعارف بأن مصطلح الأمازون يعني بدون صدر، والبعض يقول أن أصل الاسم يعود للغة الفارسية ويعني المحارب. أحد التفسيرات الأخيرة هو أن الاسم مشتق من الأرمينية وتعني آلهة القمر. ووفقا لبعض الروايات، فقد تم تسمية نهر الأمازون بهذا الاسم من قبل المستكشف الإسباني فرانسيسكو دي أورليانا، نسبة إلى النساء المقاتلات اللواتي زعم أنهن واجهنه في مكان يعرف سابقا باسم نهر مارانيون. سلالات الأمازونيات. قسمت المصادر التاريخية الإغريقية الأمازونيات إلى 4 سلالات: أمازونيات كابادوكيا عشن في المنطقة الواقعة في شمال أنطاليا تركيا الحالية، وأمازونيات سيكيثيا اللائي تمركزن في المنطقة التي تغطي أوكرانيا الحالية وجنوب روسيا، وأمازونيات الإيجي وهو ما يشمل اليوم معظم جزر اليونان الحديثة، وأخيرا أمازونيات ليبيا وهن نساء من شمال إفريقيا. ويعتبر البعض أن نساء الطوارق اليوم قد ورثن كثيرا من هذه السلالة من الأمازونيات. وكل ما يعرفه العالم عن أمازونيات ليبيا جاء من المؤرخ ديودوروس الصقلي، حيث يعتبر ديودوروس أن أمازونيات شمال إفريقيا هن أقدم بكثير من أمازونيات الشرق. وللمحافظة على مجتمعهن الأنثوي وقوتهن، كان للفتيات خدمة عسكرية إجبارية قبل إقامة أي علاقة مع الذكور، وبعد إقامة العلاقة العابرة فإن نسب الأطفال يعود لهن. تقول بعض المصادر أيضا أنهن شوهن أطفالهن الذكور حتى لا يتمكنوا من المشاركة في الحرب فيما بعد. لكن القصة الأكثر شيوعا هي أنهن أعادوا الأولاد إلى آبائهم لتربيتهم، وفسر العديد من العلماء المعاصرين هذا كدليل على تخليهن عن واجباتهن كأمهات. حقيقة أم أسطورة؟ كشفت التنقيبات الأثرية خاصة في كازاخستان والتي تعود إلى زمن هيرودوت
عن بقايا هياكل عظمية أنثوية، ليس فقط بالأسلحة والدروع وزخارف الخيول، ولكن أيضا بعلامات إصابة بالسيوف والسهام. وبالقرب من مدينة تايرا القديمة على نهر دينستر على الساحل الشمالي للبحر الأسود، عثر على أحد المقابر السكيثية يعود تاريخها إلى القرن الرابع قبل الميلاد. احتوت على هيكل عظمي لأنثى مع جرح في الجمجمة بسبب فأس قتال. ومن بين أكثر من 1000 مقبرة منتشرة عبر الأراضي من تركيا إلى روسيا، كان 37% منها لنساء محاربات تعرضن لإصابات قاتلة تم دفنهن مع أسلحتهن المتمثلة بالسكاكين والخناجر. وبالرغم من الاعتقاد لفترة طويلة أن الأمازونيات كن مجرد خرافة، لكن مع هذه الاكتشافات الجديدة اختلفت الحقائق، ولربما عرفنا في المستقبل أكثر عن هذا المجتمع النسوي الخاص. والآن أخبرنا ما رأيك بهؤلاء النساء الأسطوريات، وهل سمعت عنهن من قبل؟ وإذا أعجبك هذا الفيديو شاهد عصابة غولابيغانغ الهندية من هنا، وهي عصابة نسوية هدفها ضرب الذكور وجمع العاشقين ومحاربة الظلم.